السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. معكم خوكم جمال دحو. ميرسي خوتي، ميرسي على les messages اللي راهم يلحقوني، وسمحوا لي بزاف طولت باش ندير هذا التوضيح وندير لكم هذا la vidéo. شوية صحتي ما كانتش كما يقولوا في المستوى، mais الحمد لله كل شيء راه bien. اولا بغيت نقول لكم قدر الله ما شاء فعل. هذا هو sport. اليوم تغلب، غدوه يغلبوك. هذه اول مرة خسرت فيها في la carrière sportive تاعي، حي من 2010، من 2010 وليت professionnel حتى لدوك 2023، وين ديت اول هزيمه، وين كانت بفيلادلفيا ضد الملاكم البرازيلي. Bon، حاجة توجع القلب كما يقولوا. والله ما نكذبش عليك خاوتي، mais معزتكم وكيفاش يقولوا القدر اللي مقادركم به اني حبيت ندير لكم la vidéo باش تشوفوا le visage de جمال دحو، parce que انا من قبل نقول انا I'm the people's champ، انا بطل الشعب. ما بغيتش نتخزن ولا نهرب ولا مور الاول، malgré que صعيبة بزاف ندي هاد la décision خاوتي، والله العلي العظيم. ولكن هذه هي، كيما بابا رباني كبرني يقول لي ملاكم محترف مش غير في ال ring، مش غير الضرب، ملاكم محترف تكون في ال ring وبرا ال ring. Alors دروك راني باغي ان شاء الله نكون المحترف اللي بغاني ليه بابا فوق برا ال ring. Bon، le combat كانت بخسارة بضربة القاضية في الجولة الخامسة. نحكي لكم صراحة على ال combat خاوتي، أنا كنت ضربة قاضية من الجولة الأولى، من الدقيقة الأولى. درت غلطة وين حكمني في la mâchoire ب uppercut. تما كاين شغل مخي ولا شغل ما يكونتروليش ال corps تاعي، وعجبا لحقت لل cinquième round. هذيك حرارة برك، حرارة وقلب. تاني كما نساوش هذيك المشجعين ولاد بلادي، ربي يخليهم لي ان شاء الله، اللي جاو اللي حضروا، شغل وقفوا معايا، اللي غير حرارة كملت، لا غير حرارة كملت خاوتي. To be honest، ما كان على بالي راني ندير. سماك شغل غير la mémoire des muscles مع الحرارة اللي خلاتني شوية هكا attaquer premier round، deuxième round، troisième round، وتاني خلاتني نوض، parce que هي la boxe هي كلشي على كيفاش تنوض. والله غير كنت نديها، تشوفوا déjà ال visage تاعي، كنت نديها bien en pleine figure، parce que علاش ما كنتش عارف كاع وين راني، كاع زعما راني نسكيفي مانيش نسكيفي. كنت ندي كاع les coups كانوا يدخلوا، parce que علاه ما كنتش كيما نقولوا حنا في المزايا تاعي تاع ملاكم، راك شايف. تما ال coup اللي يخرج كان يدخل فيا، تسمى غير انا حرارة برك، البلاد، العلام، مقدم، نسكيفي، نضرب وكاع وكاع، لحقت لل cinquième. انا كي نقول لحقت لل cinquième تسمى مانيش نقول زعما درت انجاز ولا خسارة تعود خساره، لازم نديها كبطل. يعني انا كنت حياتي complète وانا نربح نشرف البلاد، ومن بعد ندير des vidéos نفرح مع شعبي ونفرح مع ناسي ونفرح مع الناس اللي يبغوني ومع المشجعين تاع جمال دحو. Alors هاد المرة تانيك حبيت ندي نفس la décision وندير فيديو ونفرح ونهدر مع شعبي ومع الناس اللي يبغوا جمال دحو احتراما لهم. ما بغيتش نتخزن ونكتب لكم juste حاجة باللي الحمد لله راني بخير والسلام عليكم. بغيتكم تشوفوا le visage de جمال دحو وهكا تعرفوا الشيء اللي راه جايز عليه. باش نقول لكم خاوتي سهله، والله ما هي سهله، mais قدر الله ما شاء فعل. مآمن قدر الله وعلى بالي بلي فيها خير ان شاء الله، وعلى بالي بلي هذه تخليني نزيد نتسقم bien bien comme il faut، وان شاء الله. بارك الله فيكم خاوتي، بارك الله فيكم على كلش، ونشكر الناس كاع اللي وقفت معايا، الناس كاع اللي تبعت لي في les messages، العائلة الكريمة اللي مدعميني من البداية. نشكر كذلك الناس اللي جاو في فيلادلفيا تشجيع الملاكم جمال دحو، نطلب منهم السماح. نقول لهم سمحوا لي بالك خيبت ظنكم، وسمحوا لي تانيك اني ما جاتش l'occasion اني شفتكم وجمعنا في رحبه وكاع، parce que ال combat كيفاش كملت. mais ان شاء الله le futur ان شاء الله مازال bright، وان شاء الله ربي ان شاء الله ينجحنا في ال futur ان شاء الله. Merci bien خاوتي، ربي يخليكم وسمحوا لي بزاف قصرت في حقكم. السلام عليكم.